الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أسعد الله أوقاتكم طلاب الصف الأول الثانوي الأدبي. سنكمل اليوم إن شاء الله في الجزء الثاني من أسلوب الشرط، والذي سنتحدث فيه عن اقتران جواب الشرط بالفاء. لاقتران جواب الشرط بالفاء عدة من هذه الحالات: أولا أن يكون جواب الشرط جملة اسمية، أو أن يكون مبدوءا بفعل جامد، أو أن يكون جملة فعلية فعلها طلبي، أو أن يكون جواب الشرط مسبوقا بقد، أو يكون فعلا منفيا، أو مقرونا بحرف استقبال. سنتعرف على كل صفة من هذه الصفات على حدة. أولا، اقتران جواب الشرط بالفاء إذا جاء جواب الشرط جملة اسمية. لنرى الأمثلة الآتية: إن تنظم الشعر فأنت مبدع. قال تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. ثالثا، إن تدعوا الله فالله سميع مجيب. إذا تأملت هذه الأمثلة الثلاث فأنت ستجد أن ما تحته خط عبارة عن جملة اسمية، وهي جملة جواب الشرط. فمثلا في المثال الأول فأنت مبدع هي جملة اسمية وجب اقترانها بالفاء لأن جواب الشرط هنا جاء جملة اسمية، فنقول أنت ضمير منفصل في محل رفع مبتدأ، ومبدع خبر للمبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. إذا يجب أن يقترن جواب الشرط بالفاء إذا جاء جملة اسمية. أيضا في المثال الثاني فله الأسماء، هنا له الأسماء هي مبتدأ وخبر، جاءت جملة اسمية، فوجب أن تقترن الفاء بجملة جواب الشرط. يجب أن تعرف أيضا أن جملة جواب الشرط تأتي في محل جزم جواب الشرط، جواب الشرط. إن تدعوا الله فالله سميع مجيب. هنا إذا تأملت ما تحته خط أيضا ستجد أنه جملة اسمية يتكون من مبتدأ وخبر، فتكون جملة جواب الشرط مقترنة بالفاء، ونقول أن جملة جواب الشرط في محل جزم جواب الشرط، وهنا الفاء هي فاء رابطة لا محل لها من الإعراب. ثانيا، إذا جاء جواب الشرط مبدوءا بفعل جامد. ما معنى الفعل الجامد؟ أي الفعل الذي لا نستطيع أن نأتي منه بالفعل المضارع أو بالفعل الأمر، مثل بئس ونعمة وعسى وليس. لديك الأمثلة الآتية: إن تتخاذلوا فبئس ما تفعلون. هنا إن هي أداة الشرط، تتخاذلوا هو فعل الشرط، وبئس هو جواب الشرط. جاء جواب الشرط مقترنا بالفاء أو يجب اقترانه بالفاء لأنه جاء فعلا جاءت جملة جواب الشرط مبدوءة بفعل جامد. أيضا قولنا من غشنا فليس منا، أيضا جملة جواب الشرط وجب اقترانها بالفاء لأنها جاءت مبدوءة بفعل جامد. إن تحسن إلى والديك فنعم ما تصنع. هنا نعمة هي فعل جامد لإنشاء المدح، جاءت جملة جواب الشرط بدأت بفعل جامد فوجب اقترانها بالفاء، وهنا جملة جواب الشرط تكون في محل جزم جواب الشرط. إن ترحم الناس فعسى الله أن يرحمك. هنا عسى أيضا هي فعل جامد بدأت بها جملة جواب الشرط، فوجب اقترانها بالفاء، الفاء الرابطة التي لا محل لها من الإعراب. وعسى جملة عسى الله أن يرحمك هي جملة جواب الشرط تكون في محل جزم جواب الشرط. ثالثا، إذا جاء جواب الشرط
جملة فعلها طلبي. عليك أن تعرف أن كل جملة تبدأ بأمر أو نهي أو تمني أو استفهام هي جملة طلبية. لنرى الأمثلة الآتية: إن حكمت بين الناس فاحكم بالعدل. إذا تأملت جملة جواب الشرط فإنك ستجدها أنها تبدأ بفعل أمر، فهنا يكون جواب الشرط يدل على الأمر فوجب اقتران الفاء به، وتكون جملة جواب الشرط في محل جزم جواب الشرط. في الجملة الثانية: إن صارحك صديقك بسر فلا تفشه. هنا جملة جواب الشرط تبدأ بلا الناهية، فهنا هي جملة طلبية بدأت بأسلوب نهي، فلذلك وجب اقترانها بالفاء. من أسدى إليك نصيحة فليتك تشكره. إذا تأملت جملة جواب الشرط فستراها أنها قد بدأت بليت، وليت هي حرف للتمني. إذا هنا جملة جواب الشرط هي جملة فعلها طلبي يدل على التمني، أو هي جملة تبدأ بتمني فهي جملة طلبية، لذلك وجب اقتران جملة جواب الشرط بالفاء، وجملة جواب الشرط تكون في محل جزم جواب الشرط. في المثال الرابع: إن قدم لك أحد معروفا فهل تشكره. هنا إذا تأملت جملة جواب الشرط فإنك ستلاحظ أنها بدأت بحرف الاستفهام، فهنا جملة جواب الشرط إذا بدأت باستفهام وجب اقترانها بالفاء، وتكون جملة الجواب في محل جزم جواب الشرط. إذا هنا كل جملة تدل على أمر كما ورد في الجملة الأولى، أو نهي كما ورد في الجملة الثانية، أو تمني كما في الجملة الثالثة، أو استفهام كما في الجملة الرابعة. وجب اقترانها بالفاء لأنها جملة طلبية. رابعا: إذا جاء جواب الشرط فعلا مضارعا مقرونا بحرف استقبال السين أو سوف. ما معنى ذلك؟ لنرى الأمثلة الآتية. أولا: إن أتقنت عملك فستشعر براحة نفس. هنا إذا تأملت جملة جواب الشرط فستشعر براحة نفس، فإنك ستجد أن فعل الشرط قد جاء فعلا مضارعا مقرونا بالسين وهو حرف استقبال، لذلك وجب اقتران الفاء بجملة جواب الشرط. أيضا في المثال الثاني: من يجتهد فسوف ينجح. إذا تأملت جملة جواب الشرط فسوف ينجح فإنك ستجد أن الفعل المضارع هنا ينجح جاء مسبوقا بكلمة سوف وهي حرف استقبال، لذلك وجب اقتران جملة جواب الشرط بالفاء، وجملة جواب الشرط تكون في محل جزم جواب الشرط. خامسا: إذا جاء جواب الشرط فعلا مسبوقا بقد. إليك المثال الآتي: من يعامل الناس بالعدل والمساواة فقد كسب ودهم وتعاونهم. هنا إذا تأملت جملة جواب الشرط فإنك ستجدها أنها جاءت فعلا أو جاء فعل جواب الشرط مسبوقا بقد، لذلك وجب اقترانه بالفاء الرابطة لجواب الشرط، وهنا جملة جواب الشرط في محل جزم جواب الشرط. سادسا: إذا جاء جواب الشرط فعلا منفيا. فعلا منفيا أي غير مثبت. مثال ذلك: إن تصح مبكرا فلن تتأخر عن مدرستك. هنا إذا تأملت جملة جواب الشرط فلن تتأخر ستجدها أنها منفية، فلن هي حرف للنفي، هنا حرف للنفي. لن تتأخر تنفي عنك تأخرك للمدرسة إن صحوت باكرا، لذلك وجب اقتران جملة جواب الشرط بالفاء. إذا تقترن جملة جواب الشرط بالفاء إذا كان جملة اسمية
أو مبدوءا بفعل جامد أو منفيا، أو جاء فعلها فعل طلبي، أو فعلا مقرونا بحرف استقبال، فإنها تقترن أو وجب اقترانها بالفعل. عليك أن تنتبه أيضا أن جملة جواب الشرط تكون دائما في محل جزم جواب الشرط. بعض الملاحظات التي لابد من استذكارها، أنه إذا اقترن جواب الشرط بالفاء تكون جملة الجواب في محل جزم جواب الشرط، وهذا ما ذكرناه سابقا. أما أدوات الشرط الجازمة فقد قلنا في الجزء الأول يجب أن يكون فعلها فعل مضارع، وإذا كان فعلا مضارعا فإنها تجزمه بعلامات الجزم التي ذكرناها في الجزء الأول، وهي السكون أو حذف حرف العلة أو حذف النون لأنه إذا كان من الأفعال الخمسة. أيضا لابد أن تعلم أن أدوات الشرط غير الجازمة يكون فعلها فعلا ماضيا، سواء كان في فعل الشرط أو في جواب الشرط. بعض الحروف تعامل معاملة خاصة مثل لو ولولا ولوما، وقد تطرقنا إليها كيف يأتي بعدها اسم، وقد يأتي أحيانا فعلا ماضيا، وعليك مراعاة هذه الشروط والانتباه إلى هذه الملاحظات. وهكذا تم بحمد الله عز وجل. أستودعكم الله ودمتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.